اي جهه اسلاميه، كل هؤلاء جامعه الزيتون. لا فضل احد على احد. لا تقول لي هذا من نهضه ولا هذا من حزب التحرير ولا هذا من سلفي ولا سلفي كذا ولا جهاد. كل اولادنا واللي غلط يجي يتعلم عندنا هنا. هذه مدرسه تحضن الناس الكل. ما ثماش فرق. لا فرق بين اولادي وابنائي. جامعه الزيتون اب للجميع. يحضر الابناء العلم لا الاتجاهات السياسيه او النزاعات الايديولوجيات. لا. علم مؤسسه اسلاميه علميه تربويه مستقله بالجامعه. الفصل الثاني جامع الزيتون يتمتع بالشخصيه القانونيه. الفصل الثالث من الباب الثاني شيخ الجامعه هو الممثل الوحيد او من ينوبه بتفويض كتاب منه الى حد هذا الفصل نكتفي بهذا. نعم، لماذا اجتمعنا اليوم؟ ما هو المغزى والمرمى اجتمعنا عليه؟ ما هو الهدف؟ اسمعوا الى التالي. عندما وقع اختطاف ابن غابه وكلكم تعلمون منشور عربي خطفوني من وسط الغابه 8 من الشرطه و4 سيارات. الواحد فيهم 8 يوزن 200 كيلو، جاي ماشي 50 كيلو. هزوني ردوا بالك، ضروري الابره، راهو ربي والامل هكا مش هم، لا الله عز وجل. اسمعوا لي، المؤمن ينظر بنور الله. اسمعوا مليح لماذا؟ عندما هزوني من 9:15 الصباح وانا استريح الكتفي، هزوني الفرقه مقاومه الاجرام وانا محطوط في كرهبه وكتفي نعيط، هزوني يسعفوني ما حبوش وخلاوني النار بعد الموت. حال رمضان في الاخر جاء الاستاذ المحامي متاعنا اللي دافع على جامعه الزيتونه وجاء بعض من الابناء واستنجدت قانونا الحمد لله ونقلوا لي الاسعاف بشر الكل. بقيت في غرفه الانعاش. اسمعوا مليح يا ناس، في غرفه الانعاش وهي غرفه انزويت فيها وقعت من فك. يا فلان انت استصدرت الحكم باسم حسين العبيدي. اذا كان مات حسين العبيدي اللي مش يجي يشد بعد حسين العبيدي يقول له شو شرعيتك؟ ما عندوش شرعيه. ينجم جامعه الزيتون يطلع يقولوا له حسين العبيدي بيده حق باسمه هو ضد الدوله. كل ما مش يشد بعد ياه مش يقولوا له سمحنا لبرا وسكروا من وجهه. لأن الشرعية الوحيدة يملكها حسين العبيدي. قلت في نفسي إذا ماذا فعلت؟ هل بلغت الأمانة واديتها؟ ما اديتها. عندما مش نرجع لربي يقول لي يا حسين العبيدي أنت سلمت الأمانة للناس. أمانتي حاجة مسجون قل له سلمت. خلي تقول لي لا ما سلمتهاش. الحكم صادر باسمك انت، غيرك انت توهم مسكر جامعه الزيتون ومسكر ما عندوش ما يثبت قانون او شرع. الحمد لله الذي الهمني هذا الالهام. ولذا اجتماعنا اليوم هو اسناد تفويض عملا بهذا الفصل الثالث لكل فروع جامعه الزيتون بتونس. تفويض كامل يعطى للفروع. اذا كان مالك حسين العبيدي ضده كرهبه في الثنيه لا نرد له كثير. كل نفس ذائقه الموت فاذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعه ولا يستقدمون. والحمد لله الذي بلغني الى هذا الوقت ولم يعجل بقبض روحي اليه حتى اؤدي هذه الامانه وابلغها.
مكان كان في القطر التونسي. إذا مات حسين العبيدي كلكم حسين العبيدي ولو تفويض. وهذا التفويض أمضي اليوم ورفعت الإشادة أو تبرير، وستصدر نسخة من الحجة العادلة تصدر الكل فرع. باش يجي يعتدي عليك في الفرع بتاعك وزير شؤون دينية ولا غيره يقول خرج بره. هذا يا جامع فرع جامع زيتونة لا حق لك فيه، فهو مستقل لا يتبع، لا سلطان عليه. أما بعض الفروع مثل خايفة أو تنتمي إلى فئة فئات الحاكمة، هذا غلط، وهذا توهين للإسلام. والمولى عز وجل يقول في حديث القدس: عبدي لا تخافن من ذي سلطان ما دام السلطان ذاك، أتخشوا الناس والله أحق أن تخشونه، كما قال لرسوله صلى الله عليه وسلم: أتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. أصبحت هذه الأمة تخشى الناس، بشر كيف تخشاه. من خاف الله خوف الناس منه، ومن لم يخف الله خوفه الله من كل شيء، حتى من النمل، حتى من الحشر. والحمد لله كلنا سنموت، والحمد لله الذي بلغت إلى هذه الساعة حتى أبلغ هذه الأمانة، ثم أتخلى عن هذه المهمة لما أصابني من مرض استفحل فيه، وهو مرض السكر. ومرض السكر ما يسمى بالمرض المزمن. يوم كنت في المستشفى ليلتها من قبل أن أصل إلى المستشفى، ها هو الطبيب الذي صاحبني في سيارة الإسعاف. أول ما بدأت حلل الدم يلقاه 4.7، يزيد شوية. لو كان زاد شوية أروح مشيت مت وما بلغتش كمان. الحمد لله لي بالغ اللي وصلت الوقت لما كان واحد قاعد يجري مش وصل. تو أنا أتسارع الزمن حتى وصل. الحمد لله الذي جمعنا هذا اليوم، وأوصل هذه الأمانة وأبلغها وأحملكم المسؤولية بين يدي الله يوم أكون عليكم شهيدا ويكون الرسول عليكم شهيدا والله شهيد على الجميع. اللهم فاشهد، اللهم فاشهد، اللهم فاشهد، كما بلغ رسولك صلى الله عليه وسلم حينما قال اللهم فاشهد، اللهم إني أشهدك وأشهد رسولك وأشهد هؤلاء الحاضرين أني قد بلغت، ولن أسعى إلى تزكية نفسي أو أن أسعى إلى دنيا هزيلة. إنما هذه الدنيا كما قال صلى الله عليه وسلم: مالي والمال دنياكم أترككم فيها وأغادر هذا المكان، أسلم لكم هذه المسؤولية وأرفع يدي أنفضها عن كل شيء، وكلكم يدافع عن جبل زيتونة، وإذا ولى دبره ولم يدافع فقد صدق الله فيه. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا للقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باع بغضب من الله ومأواه جهنم. فانتظر أيها الشخص، أيها المؤمن، إذا وليت دبرك لماذا تنتظر؟ انتظر الهوان وجهنم. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا للقتال أو متحيزا إلى فئة. والقتال ليس بالسيف، وأفضل سيف هو القلم، أفضل سيف هو العلم. الدولة بنيت بالعلم، وأول ما نزل في القرآن اقرأ، ليؤسس رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الدولة على علم بالقراءة والكتابة، لا بالجهل أو بسب السيوف أو الضرب أو القرار بالمولوتوف. وذكرتني بحادثة وقعت في تونس هناك. كان عندما كان اليهود مضطهدين كانوا المسلمين يضربوا فيهم، يمشوا للربي يقولوا المسلمين يضربوا فينا، يقول لهم قالوا ولاد يمشوا يا سيدنا المسلمين يضربوا فينا، يقول لهم قالوا ولاد ها هم مسافة تعال 4 ملايين ولا 5 ملايين يحكموا في أكثر من 100 رجل. عادوا إلى العلم بالعبرية، ونحن
ومتنا ودسنا وديست أرواحنا وأجسامنا لوأدنا لعربيتنا العربية التي لغة القرآن، اللغة الفصيحة، إنا أنزلناه بلسان عربي مبين. وصدق الشاعر إبراهيم حافظ إبراهيم حيث قال: رجعت بنفسي فاتهمت حصاتي وناديت قومي فاحتسبت حياتي، رموني بحكم في الشباب وليتني عقبت فلم أجزى لقول وداتي، ولما لم أجد لعرائسي رجالا وأكفاء وعدت بناتي، وسعت كتاب الله لفظا وغاية وما ضقت يوما وما ضقت عن آين، وسعت كتاب الله لفظا وغاية وما ضقت عن آين به وعظات، فكيف أضيق اليوم عن وصف آية وتنسيق أسماء لمخترعاتي؟ أنا البحر في أحشائه الدر كامل، فهل سأل الغواص عن صدفاتي؟ فيا ويحكم أبلى وتبلى محاسني، ومنكم إن عز الدواء وساتي، فلا تكلوني للزمان فإنني أخاف عليكم أن تحين وفاتي. أقول قولي هذا وأستغفر الله لكم، طالبا منكم إذا خرجت روحي من ملاقاة ربها أن تدعوا لي بخير وأن تستغفروا لي، وكل منا خطاء، كل منا له ذنوب ومعاصي، كما قال صلى الله عليه وسلم: كلكم خطاء وخير الخطائين التوابون. البر لا يرجع، الذنب لا ينسى، والديان حي لا يموت. افعل ما شئت كما تدين الكتاب. أرجو من الله مغفرة والتوبة، أرجو من الله المغفرة والهداية لي ولكم أجمعين، وأسأل الله أن يوفقنا جميعا ويسدد خطانا لما يحب ويرضاه، بخطى ثابتة، بخطى حفيظة، نقابل ربنا يوم القيامة ويباهي رسولنا بنا، وسيسألنا رسولنا صلى الله عليه وسلم نفعل. أي أنفسكم الإجابة. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، أنت الباقي وأنا الفاني. سبحانك اللهم وبحمدك، كل جديد بال وكل حي ميت، ولا يجب إلا الله اسمه الوارث، ولا يبقى إلا الله اسمه الباقي، وكلنا نفنى وكلنا نموت، ولا يبقى إلا هو الحي الدائم الذي لا يموت. فسبحانه وبحمده قبلنا وبعدنا وفي وجودنا وفي عدمنا، وله الحمد والشكر على الحمد والشكر، وله الحمد والشكر كما ينبغي الحمد والشكر لجلال وجهه وعظيم سلطانه. سبحانك ربي وبحمدك، سبحانك ربي رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا ما أنزل يعجز اللسان عن التعليم، يعجز اللسان عن إضافة كلمات إلى ما قاله شيخنا الجليل العبيد الإمام الأعظم لجامع الزيتون المعمر، والآن نموت بحول الله سبحانه وتعالى وبعون شيخ إسحاق على كل ركب فوات والآن هذا هو التفويض. سوف نقدم لكم الأستاذ منير رجل القانون مفاهيم هذا التفويض قانونا. بسم الله الرحمن الرحيم. اسمه التفويض اللي عملته لنسكت تفويض كم؟ الدفاع عن جامع الزيتون وعن تنمية الزيتون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا الأمين. أيها الإخوة الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الجميع كنا نستمع إلى شيخ وهو يتحدث عن المسؤولين، ولو لاحظتم
أن الشيخ بدا بآيات بينات في البداية، وهي الآيات التي تحدث بها أو تلاها سيدنا الصديق رضي الله عنه وأرضاه. وبالتالي هناك عمل كبير نحن نستغل الآن ومعنا الشيخ لنكون جميعا مع الشيخ في العمل، لأن اليوم نحن مطالبين أيها الإخوة الأفاضل باش نقفوا معاه أكثر، لأنه يشتغل أكثر، وأنا أقول لكم بكل صراحة ولا أخفيكم يشتغل أكثر من الطالب، وهو مطالب لدى بعض الأطباء وهو معنا باش يركض ما لا يقل عن 3 أشهر في المستشفى، ومع ذلك ما قدش باش يوصل إلى اللحظة هذه، والطريق مازال أطول. لذلك نحن جميعنا نقول بأننا نحن مع الشيخ الجامع الأعظم الذي صدر الحكم باسمه والذي أمضى الوثيقة وهو الذي يمضي الآن التفويض وهو الذي يقود المسيرة، أن الله سبحانه وتعالى سيخلص ما عاد الله عليه. نحن جميعنا نقف بحول الله السميع العليم لنشد الأزر، لأن سيدنا عليه السلام وقت اللي استخلف سيدنا الصديق في الصلاة فذلك إعلان صريح وواضح، ونحن لا نريد أن نتحدث عن الصديق، ولكن الله سبحانه وتعالى سخر لهذا المكان العظيم رجال وكان من أبرزهم والحمد لله له فضل ذاك قدره. نحن أيها الإخوة الأفاضل سترون أننا جعلنا من شيخنا الشيخ حسن العبيدي هو الذي سيقود المسيرة، لأنه أحببنا أم كرهنا رجل المرحلة، ومسؤوليته الآن كيف يبلغ باش يحضر لنا من هم الذين يأتون بعد. كان عنده جواب حلو برشا، نرتاح شوي، كان عنده حلو برشا في فترة من الفترات اللي وقع الحديث عن الشريعة الإسلامية، تطبيق الشريعة في الدستور. عاد الشيخ قالوا له يا شيخ أعطينا موقف جامعة الزيتون جامعة الزيتون. قال لهم جاوا لجامعة الزيتون قراوا الشريعة وفهموها وبراوا برا احكي. إذا العمل عمل تربوي كبير. إذا هذه الوثيقة أيها الأخوة الأفاضل هي وثيقة هامة، والشيخ تعرض إلى الكثير من النقاط، لكنني أريد أن أقول إلى الإخوة الأفاضل أن هذا التفويض هو عام ومشهور، وهو باش نقراوه بالتفصيل باش نبداو واضحين، نبداو فاهمين. هذا فما شكون اللي بدا يستنى فيها يسخط حاجات، هي قانون تشوفوا جاهز. على كل حال نحن قلنا في هذا التطوير بسم الله الرحمن الرحيم نسخة قرار تفويض نصه سألوني بعد فاتحته من عبد الله سبحانه المتوكل عليه تحسين العبيد شيخ الجامع الأعظم جامع الزيتونة دامع عمراني. إذا هذه هي نسخة التفويض، لكن اقرأوا مليح تنوير رأي واضح. نقول إذا نسخة قرار تفويض نصه بعد فاتحته. الكتابة كانت كتابة زيتونية، واللي يحل القوانين القديمة يوقف بالكتابة زيتونية. من عبد الله سبحانه المتوكل عليه تحسين العبيدي شيخ الجامع الأعظم جامع الزيتونة دامع عمراني، إلى كل من له صلة بهذا القرار، تأسيسا على الحكم الصادر عن المحكمة الابتدائية بتونس بتاريخ 26 ربيع الثاني 1433 هجرية 19 مارس 2012 تحت العدد 9506 بفائدة تحسين العبيدي. نرجع للصدق. وعلى وثيقة تحليل الوضعية القانونية للهيئة العلمية لجامع الزيتونة بحيث أصبحت تحمل اسم مشيخة الجامع الأعظم وفروعه المؤرخة بتونس في 7 جمادى الثانية 1433 29 أبريل 2012، والمسجلة لدى القبضة المالية نهج الجزيرة تونس العاصمة في 8 جمادى الثانية 1433 30 أبريل 2012 حسب الوصل عدد آن بالفرنسي 029 066 تسجيل بين قوسين 12 70 13 71 من اليسار إلى اليمين، والواقع نشرها بالرسمي عدد 55 بتاريخ 8 مايو 12. وعلى وثيقة استئناف التعليم الزيتوني الأصلي بتاريخ 20 جمادى الثاني 1433 12 مايو 2012
المسجلة بالقباضة المالية نهج الجزيرة تونس العاصمة في 29 جمادى الثاني 1433 حسب الوصل عدد 33557 تسجيل بين قوسين 12 70 16 40. نرجع للصدر. وعلى إقرار النظام الداخلي لجامع الزيتونة الصادر بتونس 26 ذي الحجة 1433 هجرية 22 أكتوبر 2012 المسجل بالقباضة المالية نهج الجزيرة تونس العاصمة في 17 ذي الحجة 1433 29 أكتوبر 2012 حسب الوصل عدد بالفرنسي M 0731 187. نرجع للصدر. وبمقتضى ما يتضمنه الفصل 3 من الباب الثاني من وثيقة استئناف التعليم الزيتوني الأصلي أصدرنا هذا التفويض. أصدرنا التعويض على الشيخ السلامي.